وأنا بحاول بقنع نفسي إنه ريال مدريد ديل فازوا بالحظ. يا جماعة، يا جماعة، ألف مبروك لناس هنا مدريد ديل، بقول لهم ألف مبروك. وزي ما شايفين في الفيديو اللي فات ده، دي حالتنا، حالة كل برشلونة حاليا. وأنا يا جماعة والله ما ناس ريال مدريد لعبوا سمح، والله لعبوا سمح، وهم ذاتهم شنو الفقيه بتاعهم قوي شديد، الشيخ بتاعهم قوي، وما عارف أنا والله ليه الناس ديل محظوظين كده يا جماعة؟ ليه ناس ريال مدريد ديل كل مرة بيغلبوا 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 بيغلبوا؟ المشكلة وين طيب؟ ديل لعيبتهم ديل كده راجعوهم، احتمال ذكاء اصطناعي، ولا احتمال اللعيبة بتاع ريال مدريد ديل يا جماعة وهناي آلات وملبسينهم جلد بتاع بشر، لأنه يا أخي الناس ديل بيجروا ذاته في الميدان، بيجروا زي الكهرباء، شوف زول بيجري بسرعة الصوت، ما ممكن لعيبة كلهم الواحد بيجري بسرعة 100 كيلو، ما عرفتهم ديل عربات ولا ديل ناس ولا في شنو، ذاته حاجة غريبة، ومحظوظين حظ كده والله العظيم. الحظ بتاعهم ده لو لقاه السودان ده تاني ما تكون فيه حرب نهائي. فيا جماعة يا أخ راعوا لمشاعرنا، احتفلوا بالراحة، بالراحة بس عليكم الله، احتفلوا بالراحة. وأنا بس إن شاء الله تكون وصلوا. وهلا برشلونة مدريد، والله مش لو شلتوا 100 أبطال أوروبا تبقى برشلونة يا برشلونة. انتوا شلتوها من زمن كورة الشراب يا أخي، كورة الشراب زمن الحكم بيكون واحد من اللعيبة بيكون بيلعب في ريال مدريد هو ذاته الحكم. ربنا يعوضنا. الجاي سمح، الجاي سمح، وفي جاي تاني لكن الجاي سمح إن شاء الله. السلام عليكم.